مات ولا ايه؟ وانت مات؟ Ma mère. Et toi, ça va? لا اله الا الله. Oui. قطعت قلبي Ma يخرب mère, بيتك. ça va. يخرب بيتك قطعت قلبي. ما تجيب ده. Ma mère, يا لهوي. ده اسم العيلة ثلاثي مغ يا لهوي. Et toi, et toi, et toi, et toi. انتوا بتوزعوا حلويات على الميت؟ مش ايطوال ده بتاع الحلويات ولا ده ايه؟ Comme ci, comme ça. انا عايزه افهم مين كومسي كومسيكم ساده. Croissant, ma mère, et toi, Hind. يا ست اقسم بالله انا معاي، والله لو معايا ما هتاخر. يا ست انا عايزه اساعدك، انا مش واقفه ضدك بس انا مش فاهماكي. Comme ci, comme ça, comme ci, comme ما مين ça. كومسيكم سا؟ مين الكومسيكم سا ده؟ مين دي جرب لك ايه؟ Comme ci, comme ça. يا ستي ما اجيبهولك منين؟ S'il vous plaît, s'il vous plaît. يا ستي الا ليه؟ انا ما عملتش حاجه. Croissant, baguette. لا ده ليلة سودي ومرار طافح، اهي دي بقى مشاكل الاغنياء، دي مشاكل الاغنياء اللي بتنقيطنا بقى. وعلى النعمة في الاخر هتلاقيها زعلانة على رباط جزمي ضاع منها من 3 سنين جاية تدور عليها هنا. Salut. مين ده اللي فلوه؟ Comme ci, comme ça, comme ci, comme ça. الكمسي كمسا دي علي النعمة، اني لو عارفة الكمسي كمسا دي انا كنت اديتهولها وسددت بوزي. قالوا ده عبارة عن يا حبيبتي، ده عبارة عن الله يخرب بيتك. عبارة عن عشان اني نفسيتي التعبت يا بنت. عبارة عن دي حاجة كانت معني الموضوع مؤثر للدرجة دي. يعني اسفي، يعني Oui, اسفي. oui, oui. Oui, oui, وي oui. وي وي Ma دي mère, عايزة عربية اسعاف. وي عايزة هند. s'il vous plaît, يا هند, s'il vous plaît. هند ايه الكلمة الغريبة دي؟ انتي بتتعصبي عليا. معلش انا مش هتعصب يا بنتي، مش هتعصب مش هتعصب انا. مش هتعصب. مين ده؟ بنت مش هتعصب. قولي لي اني هاديه. اني هاديه. مين دول؟ مين بتحبي اكتر؟ مامير ولا بابير؟ ده مرار طافح، ده مرار وشايل جرار، دي نيله زودا وبلاك محطوط عليه زفتون. عارفه الزفتون اللي بيتحط فوق الحد؟ ايه ده؟ لا نص الجمله فاهمينه والنص التاني مش لاقيينه. يعني اللي قول الجمله كلها. يعني عايزه اعرف مين دول؟ مين بتحبي اكتر؟ أنا فاهمة داي، ما تسمعي داي. أنا فاهمة داي، يعني ما إحنا دي أنا فاهماهي. مين بتحبي حلوة أوه لذيذي. جملة يعني مفعمة بنشاط والحيوية. واخدالي بالك؟ يبقى النص بقى اللي الوقت التاني دي. مامير ولا بابير؟ ده زفت اسود بقى، ده مرار دي. بابا اوتي ولا مامير بابا اوتي؟ ده زفتي. ده نيلتي متنيلة بالنيلتي محطوط عليها أحاي. اسمعي مني. عنده 3. يا مين دي اللي بتجري وراه؟ أنا مش انت في حد تايه منك. انتي بال يا بنت أنا ما بحبش أتدل في الزقعة دي. أنا ما بحبش أتدل. بليز سي فو بلاي هند بال. يا بنت أبل إيه؟ الدنيا ساجعي يخرب بيتك. سي فو بلاي بال هند بال بليز. لما اقول انتي بال يعني انتي بال. طب هي والله بصي انتي لو حد قال لها حاجه من وراي بس ازاي؟ ده انا امي بتتحايل عليا بالسنه عشان استحمى وانا اقول لها ابدا انا النعمه ما تبل. انتي بال يا بنت انا مش عايزه اشتمك يا بنت. مليون مش مرة عايزه انتي تبقي انت بال. بقى بل انتي انت بال. واهلك واللي جايبينك كلهم. يلا فانت هتقلي ادبك، خدي بالك انا سافلي. انا بقول لك اهو. انتي بال. والله العظيم ما بسكتش لحد. هتقولي لي بل عينيكوا كلها.